السلام عليكم شباب. طبعا انتم شفتوا مثل عنوان الفيديو هو انه اوسع نفوذي. نفوذي يعني شنو؟ مثلا قابل انا ملك واوسع تجارتي او شيء؟ لا، هو يمكن انت فكرت بنفس الشيء، هو انه اوسع يعني انه يكون محتوى ينشر لغير بلاد، مثلا بلاد عربية، مثلا الجزائر، السعودية يعني، وفكرت يعني روسيا واوكرانيا لانهم بلاد زينة مثلا، هيك تخيلت. هاي صاحبي ايش قاعد يقول هذا؟ والله ما ادري، بس شكله يقول كلام زين. شوي اعدل صوتي. المهم شباب، هذا كان الفيديو، اتمنى عجبكم، او ليش اتمنى، هو عجبك صح، لان عجبك محتواي. المهم هذا كان فيديو خفيف على مدار بكم انه انا ما على مدار بكم انه انا يعني ما نسيت الفيديو مال الاسئله اللي بعد انه اسوي لكم، بس اذا تريدوني اسوي بشرط، الشرط هو انه تعلقون، لان يعني كيف فيديو يكون مال اسئله وهو 5 اسئله بس؟ يعني اذا كان 10 اسئله 32 شيء هواي. وبس هذا كان الفيديو يعني، مع السلامة. I'll be your killer fish for the evening.